Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة
سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. سبحان الله. وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. سبحان الله. खोल के डाल दो, खोल के डाल दो, खोल के बोल सकते। अब जाके सुभान अल्लाह। ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. أحسنت جميل. بارك الله في عمرك. سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان
وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله. وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما. يا
وسبحوه بكرة وأصيلا. وسبحوه بكرة وأصيلا. أحسنت جميل. وسبحوه بكرة وأصيلا. سبحان الله. ما شاء الله. وسبحوه بكرة وأصيلا.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى ما شاء الله. الله أكبر. وكان بالمؤمنين رحيما. وكان بالمؤمنين رحيما. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. سبحان الله. وكان بالمؤمنين رحيما. وكان بالمؤمنين رحيما. لا والشمس
والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء والسماء وما بناها صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.